قرآن ربي وسنتي سفينة النجاة وجنتي. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أحبابنا الكرام، كل عام وحضراتكم إلى الله أقرب، كل عام وأنتم على طاعته أدوم. كيف حالك بعد رمضان؟ أخبار المصاحف إيه؟ لسه مفتوحة بعد رمضان ولا اتقفلت؟ أخبار المساجد إيه؟ لسه مليانة زي ما هي أيام ما كانت في رمضان ولا فضيت؟ المصلية اللي عند حضرتك في البيت اللي كانت مفروشة 24 ساعة في زاوية من البيت لسه موجودة ولا اتشالت؟ لسه مواظب على صلاة الفجر؟ لسه مواظب على الصيام ولاقيله لذة زي ما كان في رمضان؟ لسه مواظب على قيام الليل على الأقل ركعتين قبل ما تنام؟ لو لسه مواظب يبقى يا بختك، لو لسه مواظب يبقى هنيئا لك، لو لسه مواظب نقول لك كل عام وأنت إلى الله أقرب. ده لو حضرتك لسه مواظب. اشمعنى اللي لسه مواظب نقول له كل سنة وانت طيب؟ اشمعنى اللي لسه مواظب نقول له كل عام وأنت إلى الله أقرب؟ اشمعنى اللي لسه مواظب؟ أصل اللي لسه مواظب ده اعرف يقينا إن ربنا تقبل منه رمضان. عايز تعرف ربنا تقبل منك رمضان ولا لا؟ شوف أعمالك بعد رمضان، لو لقيتها هي نفس الأعمال ومدوم عليها زي اللي كانت في رمضان، اعرف إن ربنا تقبل منك رمضان. كل عام وحضراتكم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. نسألكم الدعاء وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن، شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. لا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس حتى يصلك كل جديد. مع تحيات سفينة النجاة.